السلام الخوت، مرحبا بكم في فيديو جديد في قناتكم اكزارسيس ماتكو. في هذه الحصه ان شاء الله غادي نشوفوا التمرين رقم 35 بالنسبه لسويت نيميريك. هذا التمرين هذا صراحه كيتحط على شكل كيو سي ام، ولكن انا يعني جمعت درت داك الكيو سي ام اللي هو على شكل كيو سي ام، حولته على شكل اسئله باش حنا يعني غادي نشوفوا كيفاش غادي نجبدوا الليميت ديال كل سويت من هاد لي سويت اللي عطاونا. عندنا 4 ديال لي سويت، كل سويت غادي نجبدوا لها الليميت ديالها. اذا قال لك soit UN et VLN les suites définies par I0 هي alpha, V0 هي bêta, tel que alpha أكبر قطعا من 0 و بيتا أكبر قطعا من alpha. عطاونا ULN plus 1 هي ULN au carré على ULN زائد VLN، يعني عندهم علاقة ترجعية، و VLN plus 1 هي VLN au carré على ULN زائد VLN. وعطاونا جوج ديال لي سميت، قال لك اون بوز اكس ان هي يو لي ان على في لي ان، و y ان هي يو لي ان موان في لي ان. السؤال الاول قال لك كالكولي ليميت كون ان طون فيغ بلوس لانفينيت اكس ان. السؤال الثاني قال لك كالكولي ليميت كون ان طون فيغ بلوس لانفينيت y ان. السؤال الثالث قال لك كالكولي ليميت كون ان طون فيغ بلوس لانفينيت في ان. السؤال الرابع قال لك كالكولي ليميت كون ان طون فيغ بلوس لانفينيت ديال يو لي ان. اذا غادي نبداو باكس ان. واحد ليميت كون ان طون فيغ بلوس لانفيني، راه سويت راه باينه الليميت في بلوس لانفيني ديال اكس ان. غادي نحطو عندنا شنو هي؟ عندنا هاد اكس ان. اكس ان هي يو لي ان على في لي ان. اذا هنايا اكس ان هي يو لي ان على في لي ان. مزيان، بما ان يو لي ان و في لي ان معرفين بعلاقه ترجعيه، حتى اكس ان غتكون معرفه بواحد العلاقه ترجعيه. يعني انطلاقا من هنا الا بغيت اكس ان بلس 1 غتساوي ليا هي يو لي ان بلس 1 على في لي ان بلس 1، ياك؟ ايوا جا حسب ليا هاد يو لي ان بلس 1 على في لي ان بلس 1. يو لي ان بلس 1 نحطها كما هي، و في لي ان بلس 1 غادي تقلب حيت كاينه بسط ومقام. يعني هنا شنو هي يو لي ان بلس 1؟ راه هي يو لي ان او كاري على يو لي ان بلس في لي ان مضروبه فاش؟ في واحد على في لي ان. هاد في لي ان غدير واحد على في لي ان، راه هي يو لي ان بلس، هي يو لي ان بلس في لي ان مقسوم على ايش؟ على في لي ان او كاري. هذه هي واحد على في لي ان، ولا انت درت يو لي ان على يو لي ان بلس 1 على في لي ان بلس 1 الا كانت عندك مساحه بزاف. لاحظ معايا باللي يو لي ان بلس في لي ان مع يو لي ان بلس في لي ان مشات، فهنا شنو كيبقى ليا؟ اكس ان بلس 1 اكس ان بلس 1 راه هو يو لي ان او كاري على في لي ان او كاري، ياك؟ هذه هي اكس ان بلس 1. يو لي ان او كاري على في لي ان او كاري هي يو لي ان على في لي ان الكل او كاري. ايوا جي نسولك دابا شنو هي اكس ان؟ هي يو لي ان على في لي ان، هي اللي كاينه هنا. قلت لك باللي اكس ان حتى هي تكون عندها واحد العلاقه ترجعيه مع اكس ان بلس 1. يو لي ان على في لي ان راه هي اكس ان، يعني انطلاقا من هنا علاش حصلنا ان اكس ان بلس 1 راه ما هي الا اكس ان او كاري، ياك؟ هذه هي اكس ان بلس 1 هي يو لي ان على في لي ان او كاري، و يو لي ان على في لي ان راه هي اكس ان. اذا اكس ان بلس 1 هي اكس ان او كاري. دابا هنا خصك تخدم العقل. كيفاش؟ انا خصني علاقه ما بين اكس ان بلس 1 و اكس ان مباشره، ولكن هنا عندنا واحد الاو كاري. شنو هي الداله اللي كتقد انها تحيد لينا الاس؟ كنعرف داله الان. علاش؟ حيت الان حيت ان ان هي الين ا على بويسونس ان. اذا داله الالين داله قادره على انها تحيد ليا داك جوج من الاس، والالين دائما داكشي اللي داخل منه خصو يكون موجب قطعا. لاحظ معايا هنا باللي اكس ان بلس 1 كتساوي اكس ان او كاري، اكس ان او كاري راه موجب، اذا اكس ان حتى هو موجب. صافي، يعني اكس ان بلس 1 حتى هو موجب، يعني هادو راه يعني راه واحد الداله موجبه هاد اكس ان. اذا هنا وهنا غادي ندخل الالين. فشنو غتولي لي هنا؟ الالان ديال اكس ان بلس 1 اش كتساوي ليا؟ هي الالان ديال اكس ان او كاري، اللي هي شنو؟ اللي هي جوج الان اكس ان. مزيان، لاحظ معايا باللي هنا عندك الالان ديال اكس ان بلس 1 وهنا عندك الالان ديال اكس ان. الا جيتي وضعتي وانت واحد السويت الثانيه، شنو هي السويت اللي غتوضع؟ الا وضعتي باللي واحد السويت دبليو ان سميتيها اللي بغيتي انت، هي الان اكس ان. الا كانت دبليو ان هي الان اكس ان، يعني هذه راه هي دبليو ان،
فشنو هي دبليو ان بلس 1؟ راه هي الالند اكس ان بلس 1، يعني الالند اكس ان بلس 1 راه هي دبليو ان بلس 1. اذا هنا شنو علاش تحصلنا على ان دبليو ان بلس 1 كتساوي لي شنو؟ جوج دبليو ان. وهاد العلاقه هذه شنو هي؟ العلاقه ديال واحد السويت جيومتري، صافي، ديال واحد المتتاليه هندسيه. يعني من هنا الا بغيت دبليو ان بلس على دبليو ان، فشنو هي؟ دبليو ان بلس 1 على دبليو ان راه هي جوج. هاد الجوج هذا اش كيتسمى؟ حيت هادي راه دبليو ان بلس 1 على دبليو ان كتساوي عدد، اذا هادي راه واحد السويت جيومتري اللي الغيزون ديالها هو جوج، صافي. اذا هاد دبليو ان بلس 1 على دبليو راه هي سويت جيومتري. اذا تحصلت على سويت جيومتري نقدر نلقى ليكسبرسيون ديالها، ياك؟ اذا هنايا عندنا الغيزون اللي هو كي راه هو هذا اللي هو جوج، ياك؟ وبالنسبه للحد ديال الاول اللي هو اي بي، حنا عندنا كي كوسوا ان ابارتونون ان كنبدا من زيرو، اذا خصني انا دبليو زيرو. الا بغيت دبليو زيرو، شنو هي دبليو زيرو؟ هي الالان ديال اكس زيرو. وشنو هو اكس زيرو؟ هو اي زيرو على في زيرو. وشنو هو اي زيرو على في زيرو؟ اي زيرو هو الفا وفي زيرو هو بيتا، يعني هو الفا على بيتا. اذا هنا الالان ديال الفا على بيتا. مزيان، عندي الغيزون وعندي البروميي تيرم، نقدر نجبد ليكسبرسيون ديال هاد السويت جيومتري. اذا هنايا شنو هو ليكسبرسيون ديال دبليو ان؟ هنا الغيزون راه هو جوج، والبروميي تيرم راه هو ln الفا سور بيتا. اذا شنو هو دبليو ان؟ شنو هو ليكسبرسيون ديال دبليو ان؟ راه هو البروميي تيرم اللي هو دبليو زيرو فاش فوا كي على بويسونس ان موان شنو كاين هنا؟ زيرو. ان موان زيرو راه هي ان. اذا هنايا هذه شنو هي؟ شنو هي دبليو زيرو؟ راه هي ln ديال الفا سور بيتا. وشنو هي كي؟ راه هي جوج فوا 2 على بويسونس ان. اذا هذا ليكسبرسيون ديال هذا راه هو ليكسبرسيون ديال دبليو ان. الا لقيت دبليو ان عندي علاقه ما بين دبليو ان و اكس ان. اذا بما ان دبليو ان هي الان ديال اكس ان، فإلا بغيت من هنا اكس ان شنو؟ غادي ندخل الاكس بو في الطرفين، يعني الاكس بو ديال دبليو ان، يعني هنا الاكس بو ديال الان هي اكس ان والاكس بو ديال دبليو ان. اذا اكس ان راه هي الاكس بو ديال دبليو ان، اللي هي الاكس بو ديالها شنو هي دبليو ان؟ ها هي الان الفا سور بيتا فوا 2 على بويسونس ان، يعني الاكس بو ديال 2 على بويسونس ان فوا الان الفا سور بيتا. اذا هذا هو ليكسبرسيون ديال اكس ان. اكس ان ايكال à الاكس بو ديال 2 على بويسونس ان فوا الان الفا سور بيتا. اذا هذا هو ليكسبرسيون ديال اكس ان. دابا اش غندير؟ غنمشي نحسب الليميت كون ان طون فيغ بلوس لانفيني ديال اكس ان. عندي التيرم جينيرال ديالها، نقدر نحسب الليميت. اذا اجي نحسبوا الليميت، هنا غنمسح هادشي حيت على حساب السبوره وداكشي. غادي نكتب عندي اكس ان هنا ونبدا نحسب في الليميت. اذا اكس ان لقينا لو تيرم جينيرال ديال اكس ان باللي هي الاكس بو ديال 2 على بويسونس ان ln الفا سور بيتا. ودابا نجي نحسب الليميت كون ان طون فيغ شنو؟ بلوس لانفيني. نحسب الليميت ديال 2 على بويسونس ان، ليميت كون ان طون فيغ بلوس لانفيني ديال 2 على بويسونس ان. هادي اش كتساوي؟ حنا كنعرفوا عامه ليميت كون ان طون فيغ بلوس لانفيني ديال كيو على بويسونس ان عندها ثلاثه الحالات. الا كان داك كيو اكبر قطعا من واحد، فهنا راه هاد الليميت شحال كتساوي؟ بلوس لانفيني. الا كان داك كيو محصور ما بين ناقص واحد وواحد، فراه داك الليميت كتساوي زيرو. الا كان داك كيو كيساوي ناقص واحد ولا صغر من ناقص واحد، اصغر من او يساوي ناقص واحد، فهنا شنو؟ راه الليميت، يعني هذه راه ديفيرج. المهم الليميت ما معروفاش ولكن هي راه ديفيرج، صافي. اذا هادو هما ثلاثه الحالات. حنا لاحظ معايا عندنا جوج راه اكبر قطعه من واحد، يعني هاد الليميت شحال؟ بلوس لانفيني. هنا بلوس لانفيني.
هاد الالين الفا سوغ بيتا عدد، ولكن خصني نعرف واش عدد موجب ولا سالب، حيت هادي بلوس لانفيني الا تضربات في عدد موجب غتبقى بلوس لانفيني، الا تضربات في عدد سالب غتبقى تولي موان لانفيني. انا شنو عندي؟ عندي الفا اصغر قطعا من بيتا، الفا الفا اصغر قطعا من بيتا. انا هنا نداخل شنو عندي؟ الفا على بيتا، اذا هنا الفا على بيتا هادو راه جوج الاعداد اكبر قطعا من زيرو، صافي. يعني ممكن نقسم ما يتبدلوش الترتيب. الفا على بيتا، يعني هنا قسمت على بيتا شنو بقى في الطرف الثاني؟ واحد. شنو كنعرف على الالين؟ الاشتقاق ديال الالين في لانترفال 0 بلس لانفيني هو 1 على اكس، يعني راه هي ستريكتومون كرواسون، يعني هنا يمكن لك تدخل الالين في الطرف والالين في الطرف الثاني بلاش ما يتبدل الترتيب. يعني الالين ديال الفا على بيتا مالو راه اصغر من الالين د واحد، والالين د واحد شحال؟ هو زيرو. يعني الالين الفا سور بيتا مالو راه اصغر قطعا من الصفر، يعني راه عدد سالب. بما ان هذا عدد سالب غيتضرب في هاد جوج على بويسونس ان ليميت في بلوس لانفيني، هادي بلوس لانفيني في عدد سالب غتولي موان لانفيني. دونك ليميت كون ان طون فيغ بلوس لانفيني ديال 2 على بويسونس ان الين الفا سور بيتا شحال هي؟ هادي بلوس لانفيني مضروبه في عدد سالب شحال؟ هي موان لانفيني، صافي. والاكسبونونسيال د موان لانفيني شحال؟ هي زيرو. يعني هنا ليميت كون ان طون فيغ بلوس لانفيني ديال ليكسبو 2 على بويسونس ان فوا الين الفا سور بيتا شحال كتساوي لينا هادي؟ هنا هادي موان لانفيني، الا كانت هاد اللي الفوق موان لانفيني اكسبو موان لانفيني شحال هي؟ زيرو. وهذا شنو هو هذا؟ هادي راه هي اكس ان، اكسبو ديال 2 على بويسونس ان الين الفا سور بيتا، هادي راه هي اكس ان. يعني ليميت كون ان طون فيغ بلوس لانفيني ديال اكس ان شحال هي؟ هي زيرو. مزيان. اذا بالنسبه ليا هنا شنو لقينا؟ لقينا بلي اكس ان طون فيغ زيرو، اكس ان طون فيغ زيرو. مزيان. ندوزو للثانيه. الثانيه هي ايكغيك ان. ايكغيك ان هي يو لي ان موان في لي ان. اذا كالكولي الليميت ديال ايكغيك ان. ليميت ثاني ليميت كون ان طون فيغ بلوس لانفيني ديال ايكغيك ان، ولا ديال هنا ايكغيك ان. شنو عندنا حنا؟ نبداو من ايكغيك ان. حنا قلنا نلقاو واحد العلاقه ترجعيه ما بين ايكغيك ان و ايكغيك ان بلس 1، بما ان ايكغيك ان اون فونكسيون يو لي ان و في لي ان، يو لي ان و في لي ان راه هما عندهم علاقات ترجعيه. عندي ايكغيك ان شنو هي؟ هي يو لي ان موان في لي ان. يعني انطلاقا من هنا شنو هي ايكغيك ان بلس 1؟ هي يو لي ان بلس 1 موان في لي ان بلس 1، اللي هي شنو هي يو لي ان بلس 1؟ هي يو لي ان او كاري على يو لي ان بلس في لي ان. هنا موان شنو هي في لي ان بلس 1؟ راه هي في لي ان او كاري سور يو لي ان بلس في لي ان. يعني انطلاقا من هنا شنو هي ايكغيك ان بلس 1 كتساوي ليا هي شنو؟ هنا راه نفس المقام، يعني هي يو لي ان او كاري موان في لي ان او كاري على يو لي ان موان في لي ان، ولا بلس في لي ان في المقام. شنو هي يو لي ان او كاري موان في لي ان او كاري؟ متطابقه هامه اللي هي يو لي ان موان في لي ان عامل يو لي ان بلس في لي ان سور شنو؟ سور يو لي ان بلس في لي ان. اذا انطلاقا من هنا شنو عندي؟ اختزال يو لي ان بلس في لي ان مع يو لي ان بلس في لي ان. شنو كتبقى لي ايكغيك ان بلس 1؟ ايكغيك ان بلس 1 ايكال يو لي ان موان في لي ان. وركز حنا قلنا نلقى واحد العلاقه ترجعيه ما بين ايكغيك ان و ايكغيك ان بلس 1، يعني واحد واحد غولاسيون ديال لي ريكورونس. اذا اكس يو لي ان موان في لي ان. شنو هي يو لي ان موان في لي ان؟ هي يو لي ان موان في لي ان راه هي ايكغيك ان. اذا انطلاقا من هنا شنو راه ايكغيك ان بلس 1 ايكال ايكغيك ان. هذه شنو؟ سويت جيومتري، يعني يمكن لي نجبد من هنا ايكغيك ان بلس 1 سور ايكغيك ان. شنو هي ايكغيك ان بلس 1 سور ايكغيك ان؟ قسمتي شنو بقات؟ واحد هنا. اذا هذه سويت جيومتري دوريزون كي ايكال 1. وبالنسبه للبروميي تيرم شنو هو البروميي تيرم هنا؟ ايكغيك زيرو. شنو هو ايكغيك زيرو؟ راه هو يو زيرو موان في زيرو، يو زيرو موان في زيرو. يعني انطلاقا من هنا شنو هو ايكغيك زيرو؟ شنو هو يو زيرو؟ الفا و في زيرو بيتا، يعني هو الفا موان بيتا.
اذا عندي البروميي تيرم، عندي الغيزون، يمكن لي نكتب y ان اون فونكسيون ديال ان انطلاقا من داكشي اللي كنعرف على السويت جيومتري. اذا هنايا غادي نجي غنكتب y ان اون فونكسيون ديال ان. لاحظ معايا بلي y ان اش كتساوي ليا؟ هي y0 فوا كي على بويسونس ان موان 0 هي كي على بويسونس ان. يعني انطلاقا من هنا شنو هي y ان؟ هي اصلا y ان راه كونستون. علاش؟ بما انه عطاني البروميي تيرم، اذا يعني غتبقى دائما كتساوي داك البروميي تيرم. علاش؟ حيت عندي y ان بلس 1 ايكالا y ان، يعني دائما غتبقى تساوي نفس القيمه. هذه التسويت هذه سويت كونستون، يعني كتساوي نفس القيمه. اذا انا عندي y0، اذا راه دائما غتبقى تساوي داك y0. كاين ولا ما كايناش؟ يعني هنا شنو خصها تخرج لي؟ y0 بما انها كونستون. حنا نشوفوا. اذا هنا y ان هي y0 فوا كي على بويسونس ان. y0 شنو هي؟ هي الفا موان بيتا فوا كي على بويسونس ان. شنو هي كي؟ هي واحد على بويسونس ان هو واحد. يعني انطلاقا من هنا شنو هي y ان؟ راه هي الفا موان بيتا. والفا موان بيتا ما تنساش باللي هو عدد، يعني y ان واحد السويت اللي هي كونستون. يعني الليميت ديال y ان دابا الليميت ديال y ان، ليميت كون ان طون فيغ بلوس لانفيني ديال y ان هي الليميت كون ان طون فيغ بلوس لانفيني ديالاش؟ ديال الفا موان بيتا. وهذا ما تنساش باللي هو عدد. الليميت كالكو سوا اكس يعني طون فيغ اي حاجه، راه الليميت ديال كونستون هي كونستون. هو ديك الكونستون يعني هذه هي الفا موان بيتا. يعني شنو هي الليميت كون ان طون فيغ بلوس لانفيني y ان؟ راه هي الفا موان بيتا. يعني y ان طون فيغ y ان طون فيغ الفا موان بيتا. اذا هذا هو السؤال الثاني. ندوزو للسؤال الثالث. السؤال الثالث اللي قال لك كالكولي ليميت كون ان طون فيغ بلوس لانفيني ديال في لي ان. اذا هنا وصلنا دابا لداك جوج ديال التسويت اللي هما لي ان و في لي ان. لي ان و في لي ان غنستعمل فيهم هادشي اللي تحصلت عليه من اكس ان و y ان، حيت عندي علاقات بيناتهم. اذا بالنسبه للسؤال الثالث طلب مني ليميت كون ان طون فيغ بلوس لانفيني ديال في لي ان. عندي واحد جوج العلاقات. انا عندي بلي اكس ان كتساوي لي ان سور في لي ان، وعندي y ان اللي هي لي ان موان في لي ان. انا خصني الليميت في لي ان. انطلاقا من هنا واش نقدر نجبد؟ يعني انا دابا كنطلب في لي ان. انطلاقا من هنا واش نقدر نجبد اكس؟ حيت انا عندي لاحظ معايا عندي داك y ان. هذا عندي y ان كتساوي لي ان موان في لي ان، وعندي بلي اكس ان شنو كتساوي؟ هي لي ان سور في لي ان. يعني انطلاقا من هنا انا باغي الليميت ديال في لي ان، وهنا شنو اللي دايره لي العائق؟ حيت انا عندي الليميت ديال y ان كون ان طون فيغ بلوس لانفيني، ياك؟ شنو اللي داير لي العائق؟ اي لي ان. اذا انا الا بغيت من هنا لي ان نقدر نجبدو من هنا، حيت عندي الليميت عاوتاني د اكس ان. لي ان من هنا راه هو اكس ان في لي ان. لي ان راه هو اكس ان فوا في لي ان. واجي عوض هنا. اذا هاد y ان هادي شنو اللي كتساوي؟ y ان هي لي ان اللي هي اكس ان فوا في لي ان موان في لي ان، اللي كتساوي شنو؟ عمل في لي ان. هنا عملتي في لي ان شنو بقات؟ اكس ان. هنا عملتي في لي ان شنو بقات؟ موان زان. عامل لي في لي ان. اذا دابا لقينا بلي y ان بلي هي اكس ان موان زان فوا في لي ان. انطلاقا من هنا الا بغينا في لي ان اش غتكون؟ غتقسم على اكس ان موان زان، يعني هي y ان سور اكس ان موان زان. هذه شنو هي؟ هذه هي في لي ان. صافي، هذه هي في لي ان. دابا الا بغيت ليميت كون ان طون فيغ بلوس لانفيني في لي ان نلقاها ولا ما نلقاهاش؟ نلقاها. علاش؟ حيت هنا عندي اون فونكسيون د y ان و اكس ان، وعندي انا لي ليميت ديال اكس ان و y ان. يعني هذه ولات شي حاجه ساهله بالنسبه ليا. يعني دابا ليميت كون ان طون فيغ بلوس لانفيني في لي ان هي ليميت كون ان طون فيغ بلوس لانفيني ديال y ان سور x ان موان 1 هي الليميت كون ان. غتفرق الليميت. صافي، الليميت راه كتفرق في القسمه في الضرب في الطرح في الجمع. يعني طلع الليميت غتولي الليميت هنا ديال y ان راه باينه في بلوس لانفيني حيت سويت. هنا الليميت ديال x ان وهنا ناقص واحد، حيت الليميت ناقص واحد راه هي ناقص واحد. الليميت x ان شحال هي؟ زيرو. الليميت y ان هنا لتحت ليميت x ان زيرو. زيرو ناقص واحد هي ناقص واحد. الليميت ديال y ان راه هي الفا موان بيتا.
الفا موان بيتا على ناقص واحد عاد طلع تضرب ناقص واحد فيهم، يعني الليميت كون ان طون فيغ بلوس لانفيني ديال في لي ان شنو هي؟ الفا ناقص بيتا على ناقص واحد راه هي بيتا ناقص الفا. صافي هذه هي الليميت كون ان طون فيغ بلوس لانفيني ديال في لي ان هي بيتا ناقص الفا. اذا هنايا غادي نكتب فين الت بلوس لانفيني بالنسبه لفي لي ان بلوس لانفيني راه مشات لبيتا موان الفا. مزيان. دابا بقات لينا اخر سؤال اللي هو السؤال رقم 4 اللي قال كالكولي ليميت كون ان طون فيغ بلوس لانفيني ديال لي ان. وهنا هذا راه ساهل. علاش؟ حيت عندي واحد العلاقه ما بين y ان و في ان و لي ان. اذا السؤال الرابع اللي قال كالكولي ليميت كون ان طون فيغ بلوس لانفيني ديال لي ان. انا شنو عندي؟ لاحظ معايا عندي بلي y ان هي لي ان موان في لي ان. y ان ايكالا لي ان موان في لي ان. انا عندي الليميت كون ان طون فيغ بلوس لانفيني ديال في لي ان والليميت كون ان طون فيغ بلوس لانفيني ديال y ان، يعني بقات لي غير لي ان. جبدو لي ان شنو هي؟ هي y ان وناقص في لي ان تمشي للطرف الثاني تولي زائد في لي ان. يعني دابا الليميت كون ان طون فيغ بلوس لانفيني ديال لي ان شنو هي؟ راه هي نفس الليميت كون ان طون فيغ بلوس لانفيني ديال y ان بلوس الليميت كون ان طون فيغ بلوس لانفيني ديال في لي ان. اذا بالنسبه لي هنا ليميت كون ان طون فيغ بلوس لانفيني ديال لي ان شحال تساوي؟ شنو هي ليميت كون ان طون فيغ بلوس لانفيني ديال ان؟ ها هي الفا ناقص بيتا. وشنو هي ليميت كون ان طون فيغ بلوس لانفيني ديال في ان؟ هي بيتا ناقص الفا. هنا شحال تساوي؟ الفا مع ناقص الفا مشات، بيتا مع ناقص بيتا مشات، هي زيرو. يعني كتساوي لينا زيرو ليميت كون ان طون فيغ بلوس لانفيني ديال لي ان. اذا بالنسبه لي ان فوازيناج بلوس لانفيني شحال كتساوي؟ زيرو. مزيان. اكس ان بلوس لانفيني مشات لزيرو، ايكغيك ان مشات لالفا ناقص بيتا، في ان مشات لبيتا ناقص الفا، و لي ان مشات لزيرو. اذا كنكونوا سالينا هذا التمرين هذا، نشوفكم في حصه مقبله ان شاء الله مع تمارين اخرى بالنسبه لسويت النيميريك.